توفيق السخدان حققتوا 3 نقاط امام منافس مولودية وهران وتبقونا على 3 points هذوما عبر صفحة مولوديه نيوز. الحمد لله ربحنا اليوم، on a fait un gros match pendant 3 semaines، خدم بزاف مع كاع l'équipe. voilà، الحمد لله، les consignes تاع ال coach petit à petit يجوزها مليح. donc voilà، الحمد لله، ça se passe bien، ان شاء الله on va continuer comme ça.